طريقة حرق نسخة الويندوز على فلاشة. موضوع حلقتنا النهاردة ازاي تحرق نسخة الويندوز على الفلاشة بتاعتك عشان تقدر تسطب او تعمل تثبيت لنسخة الويندوز على الكمبيوتر بتاعك او اللابتوب. تمام، طبعا كمل معايا الفيديو للنهاية. لو لسه مشتركتش في القناة ادخل اشترك في القناة وفعل زر الجرس على الكل. طبعا احنا اتكلمنا في فيديو سابق ازاي تقدر تنزل نسخة الويندوز النسخة الاصلية 100% من الموقع الرسمي لمايكروسوفت، والفيديو ده هتلاقيه ظاهر هنا في علامة الاي وهتلاقيه ظاهر في شاشة النهاية، وهسيب لك الرابط بتاع الفيديو كمان في صندوق الوصف. تمام، تقدر تدخل وتنزل نسخة الويندوز الأصلية من موقع الرسمي لمايكروسوفت. تمام، بعد كده تتابع الفيديو وتجيب فلاشة معاك بالشكل ده كده. الفلاشة دي يا شباب تركبها في الجهاز بتاعك او اللابتوب وتبدا تحرق نسخه الويندوز عليه. دي طبعا النسخه الاصليه من الموقع الرسمي لمايكروسوفت، ديت النسخه الاصليه اهي احنا نزلناها على الجهاز بتاعنا. يا دوبك هنركب الفلاشه بتاعتنا في الجهاز. ركبنا الفلاشه بتاعتنا بطريقه سهله وبسيطه. بعد كده يا شباب تفتح المتصفح بتاعك بالشكل ده كده، وهتبدا تبحث معايا عن اداه او برنامج اسمه ريفوز او ريفيوز. يعني في ناس بتقول عليه ريفيوز وفي ناس بتقول عليه ايه ريفوز. تمام، سواء ريفوز او ريفيوز فما فيش اي مشكله في الاسم. كل اللي عليك هتبدا تكتبه بالشكل ده كده. تمام، هتكتب في البحث كده ار يو اف يو اس، يبقى ايه ار يو اف يو اس. تمام، اللي هو الاسم ده يا شباب ار يو اف يو اس. تمام، هيبدا يظهر معاك بالشكل ده. هتبدا تختار اول نتيجه هتضغط عليها بالشكل ده كده، هيبدا يظهر معاك ريفيوز. تمام، هنبدا ننزل كده لتحت، هيبدا يظهر معاك ايه الاصدارات دي كلها. تمام، اصدارة ويندوز 64 بت و64 بت و86. 86 دي اللي هي 32، وويندوز اي ار ام 64. تمام، فمفيش مشكله. شوف انت الويندوز بتاعك كام. هل انت الويندوز بتاعك زي الويندوز بتاعي اللي انا مثبته على الجهاز 64 بت، فهنزل النسخه 64 بت. طيب لو انا النسخه بتاعتي 32 بت فهبدا انزل اللي هي ال 86 دي. ما هي ال 86 ديت بتكون 32 بت. تمام، فانت لو الجهاز بتاعك قليل ومثبت عليه نسخه الويندوز ال 32 فهتبدا تثبت النسخه دي. تمام، اللي هي كام؟ اللي هي 86 اللي هي 32 بت. تمام، لكن انا بالنسبه لي هبدا انزل النسخه 64 بت. اضغط عليها بالشكل ده كده واقول اغلاق. هيبدا ينزل معايا البرنامج بالشكل ده كده. هبدا اضغط عليه وهبدا اقول له يس. هيبدا يفتح معايا بالشكل ده. تمام، طيب يا شباب بعد ما فتح معايا بالشكل ده كده تمام، هو نزل معايا باللغه الانجليزيه. طب انا حابب اخليه باللغه العربيه او اي لغه ايا كانت. تمام، هضغط على العلامه دي. شايفين العلامه دي اللي هي علامه الكره الارضيه دي؟ هنضغط عليها العلامه دي. شايفين؟ هنضغط عليها بالشكل ده كده، هيبدا يجيب لك كل اللغات. طيب انا عايز اخليه باللغه العربيه، هضغط واخليه باللغه العربيه. تمام، انا بقى عايز اخليه باللغه الاجنبيه تاني بالانجلش، هبدا اضغط واخليه انجلش. تمام، هبدا اضغط تاني واخليه اي لغه من اللغات دي. شوف اللغه بتاعتك ايه واعملها. انا بالنسبه لي ممكن اخليه باللغه العربيه. تمام، عشان يكون سهل قدامكم. تمام، طيب هنا بيقول لي انت مركب فلاشه 16 جيجا. لو انا شلت الفلاشه بالشكل ده كده هتلاقيه اختفت، ما بقتش فيه فلاشه خالص. هتلاقي خصائص المحرك الاقراص. تمام، والجهاز ما فيش فلاشه. طيب انا هركب الفلاشه تاني اهو بعد ما خلعتها. ركبت الفلاشه فهو قرر لي على طول ان الفلاشه بتاعتي 16 جيجا. 16 جيجا يا شباب. تمام، طيب كده بقى احنا ركبنا الفلاشه 16 جيجا. هنا بيقول لي رجاء لاختيار القرص او الصوره الايزو. تمام، الايزو هنبدا نضغط عليها بالشكل ده كده. تمام، اختيار، وهنبدا نجيب ديسكتوب. تمام، بعد ما جبنا الديسكتوب هبدا اختار الويندوز بتاعتي ايه، هضغط عليها وهقول له اوبن. تمام، هيبدا كده ينزل لي نسخه الويندوز زي ما مكتوب ويندوز ايزو. ويندوز ايزو. تمام، طيب بعد كده هنا بيجيب لي الخيار مخطط التقسيم. يعني او الخيار بتاعي ايه، هل الهارد بتاعي الصيغه بتاعته جي بي تي ولا الصيغه بتاعت الهارد بتاعتي ام بي ار. طيب انا طبعا الصيغه بتاعت الهارد بتاعتي ام بي ار. تمام، يعني انا الصيغه بتاعت الهارد بتاعي ايه ام بي ار. طب لو انت الصيغه بتاعت الهارد بتاعك جي بي تي فهتبدا تختار جي بي تي. ماشي، لكن انا بالنسبه لي ام بي ار. طيب اعرف ازاي ان هي ام بي ار الصيغه بتاعت الهارد بتاعي ولا جي بي تي؟ كل اللي عليا هاجي عند ذس بي سي، هبدا اضغط كليك يمين واجيب مانج.
بعد كده هضغط على ديسك مانجمنت بالشكل ده. بعد كده هجيب الهارد اللي هو عليه الويندوز، تمام، وهضغط عليه اللي هي الديسك زيرو دي، هضغط عليها كليك يمين واجيب بروبرتيز. بعد كده هجيب فوليومز، تمام. بعد فوليومز لو لاحظت كده هتلاقي صيغه الهارد بتاعتي MBR. يعني انا دلوقتي الصيغه بتاعت الهارد بتاعتي ايه؟ MBR. فانا طبعا هختار في البرنامج MBR. انت لو الصيغه بتاعتك ظهرت هنا GPT فهناك في البرنامج هتختار GPT، تمام. انا بالنسبه لي النسخه بتاعتي MBR. انت بقى لو النسخه بتاعتك طلعت GPT هتبدا تختار GPT، تمام، ولكن انا هختارها MBR، تمام. بعد ما اخترت MBR هبدا اختار اسم الويندوز. ممكن اكتب ويندوز 10 مثلا. انا سميت النسخه بتاعتي ويندوز 10، تمام. بعد كده هنا بيقول لك نوع الفورمات بتاعك ايه، اللي هو نظام الملفات. نوع الفورمات، تمام، هختار NTFS، يعني هيجي لك NTFS. طيب لو انت ضغطت على السهم ده كده وظهر عندك خيارات كتير، طبعا انا ما فيش خيارات عندي غير خيار واحد اللي هو NTFS. لو انت جيت بقى ضغطت على السهم ده نزل لك اكتر من خيار، مثلا خيارات كتير قوي، او نزل لك 3 4 خيارات او خيارين او 3 او ايا كان، يعني المهم نزل لك اكتر من خيار، تمام. فلو نزل لك اكتر من خيار هتختار برضو NTFS، يعني سواء نزل لك خيارات كتير هتختار برضو نوع الفورمات NTFS، تمام. انا بالنسبه لي ما فيش خيارات، هو جايب لي خيار واحد للجهاز بتاعي اللي هو NTFS. فانت لو جاب لك اكتر من خيار هتختار برضو NTFS. بعد كده يا شباب هتضغط على كلمه البدء. من البدء هتقول له اوكي، تمام، وهتقول له اوكي تاني. هيبدا يفرمت الفلاشه وهيبدا ايه، يعمل انشاء نظام للملفات اهوت، وهيبدا يحرق نسخه الويندوز على الفلاشه بطريقه سهله وبسيطه. طبعا انا هوقف الفيديو دلوقتي عشان الفيديو ما يطولش بينا لحين ما يتم عمليه حرق نسخه الويندوز على الفلاشه بشكل كامل، وارجع لكم تاني. ورجعنا لكم تاني يا شباب بعد ما تمت عمليه حرق نسخه الويندوز على الفلاشه بشكل كامل. لو لاحظت كده هتلاقيني بقول لك جاهز، يعني كده خلاص تمت عمليه الحرق نسخه الويندوز بشكل كامل يا شباب، تمام. بعد كده هنبدا نخرج من البرنامج، تمام، وهنبدا ندخل على ماي كمبيوتر او زيس بي سي. لو لاحظت كده هتلاقي نسخه الويندوز اهوت، الاسم اللي احنا كتبناه WIN 10 اللي هي اختصار لويندوز 10. طبعا هي تمت بالفعل حرق الويندوزات على الفلاشه. لو احنا شلنا الفلاشه بالشكل ده كده، بعد كده بدانا نركب الفلاشه تاني زي ما انتم شايفين كده. نسخة الويندوز بقت جاهزة على الفلاشة يا شباب. نسخة الويندوز بقت ايه، جاهزة على الفلاشة كده. بالنسبة لي بقى الفلاشة اللي معايا ديت اللي عليها نسخة الويندوز، تمام، اقدر اعمل تثبيت لنسخة ويندوز سواء على كمبيوتر او على لابتوب بسهولة ومفيش اي مشكلة، منعا اني اروح لفن الصيانة واقول له خد اعمل لي نسخة ويندوز، تمام، وادي له الجهاز بتاعه. والجهاز بتاعه بيكون فيه اسرار، الهارد فيه صور، يقعد يعمل لك النسخه وممكن يدخل يفتش ويشوف حاجات. لا، يبقى انا حته فلاشه هبدا احرق عليها نسخه الويندوز. اتمنى اكون افدتكم في الفيديو. لو عجبك الشرح لا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس على الكل، واشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.